أهلا بكم في فيديو جديد في قناة أمولة للكيتو دايت واللو كارب والأكل الصحي. اليوم بنديروا حلوة وجميلة مشهورين بيها إخواننا المغاربة، تحية ليهم، اسمها حلبة الجوهرة. فمن كتر حبي ليها حولتها لحلوة كيتونية، حلوة الجوهرة الكيتونية، واللي هنستخدموا فيها ورق البوريك اللي صنعناه سابقا. اللي حاب يشوفه كيف مصنوع يشوف اللينك الموجود في صندوق الوصف. طبعا بنشوفوا المقادير اللي تتكون منها حلوة الجوهرة الكيتونية، وعلى ما اعتقد ان هذه اول مرة على اليوتيوب في قناتي كيف نصنع حلوة الجوهرة المغربية بس بطريقة كيتونية. المقادير اللي نحتاجوها في حلوة الجوهرة المغربية لكن بس صنعناها بطريقة كيتونية: كوب كريمة، نص كوب حليب جوز الهند، وملعقتين من سكر زيلاتول. أنا اليوم استخدمت سكر الزيلاتول، وإذا ما فيش زيلاتول في ستيفيا، في ريتوتول، أو أي سكر مناسب للكيتو دايت. نحتاجه للتزيين فستق، بلوبري، ستروبري، لوز مبشور أو فول سوداني، أي نوع تحبوها من المكسرات. وللكريمة نحتاجه ملعقتين من أرورود. هذه هي المقادير، لكن بنديرها بطريقتين. بنديرها بالطريقة التقليدية إني نقليها بالزيت. في ناس يحبوها من الورق نحطها في الفرن، بس نمسحها بزبدة ونحطوه في الفرن ونشوف الفرق بين التقليدية والحديثة. في قدر على النار نحطوا الكريمة، باش بنجهزوا كريمة البسطيلة، كريمة الجوهرة، حلوة الجوهرة. نحطوا الكريمة، هي الطريقة الأساسية يديروا فيها بالحليب، بس أنا بندير لها كريمة وحليب. نضيفوا حليب جوز الهند ونخلطوها. نضيف السكر، والسكر على حسب الذوق، نحط ملعقتين سكر، أي سكر كيتوني طبعا، ونحركها. خلي الكريمة لين تمتزج مع الحليب. ماء زهر، نحط تقريبا ملعقتين ماء زهر باش نخطروا الكريمة. اصلا نستخدم في ارورود باش نخطر الكريم. اذا ما فيش ارورود نديروا جيلاتين نباتي او حيواني او زنتنجام، اللي يحب زنتنجام يقدر يستخدمه. نحطوا ملعقة، ندير ملعقة ونص صغيرة. هو بديل النشا، هي الطريقة التقليدية يسووا في النشا، يحطوا فنجان، بس طبعا احنا في الكيتو ما نقدرش نستخدم النشا. النكهات تقدروا تستخدموا الحبهان، المسك، فانا اليوم بنديرها بذوق ماء الزهر. لما بدك تغلي نحطوا ماء الزهر والأرورود ونخلطها بسرعة ما خطرت، ريحة حلوة. خلاص الكريمة كريمة جاهزة. في قلاية، نحطوا قلاية على النار. أنا نديرها بالطريقة التقليدية وبالطريقة في الفوشة. نحط زيت، طبعا استعمل زيت زيتون خاص للقلي. عندي ورق البوريك أو البسطيلة أو القلاش. نخلي الزيت يسخن شوية ونقليهم، وفي نفس الوقت عندي ورقتين باش نحطوهم في الفرن. عندي زبدة، نمسحهم بالزبدة. هذا اللي بنحطوهم في الفرن على بال ما سخن الزيت.
ونحطهم في الفرن لمدة 5 دقايق ليتحمروا. توا نشوف اللي نبي نقلوها. توا سخنت. نحط بالورقتين، انا عندي ورقتين، ورقة 2، نحطهم في الزيت. هذه حلوة الجوهرة من الحلويات الحلوة والمشهورين بها في المغرب. نقص شوية. خلاص قريب يتحمر. شكلها حلو اتقرمشت. نحطها في صفاية باش تنزل الزيت متاعها. نديرو الطبقة الثانية. تقدروا تديروا طبقتين 3، في ناس بيديروا فيها 4، بس اليوم بنديرها بطبقتين. نقرمش. الورقة الثانية جاهزة. نحطها في الصفاية لين تتصفى. بعد ما جهزنا كريمة الجوهرة، وقلينا ورق البوريك او البسطيلة، هذه مقلية في الزيت باش نشوفوا الفرق بين الزيت وبين الفرن، القلي والفرن. وهذه اللي حضرناها في الفرن، فيها مش بطالة، لكن بنشوفوا بعدين القرمشة. نشوفوا كيف نقدموها حلوة الجوهرة. أول بعدين نبدأ بالورق المقلي. هذه ورقة البسطيلة أو ورقة البوريك، وهذه الورقة اللي في الفرن باش نقارنوا بينهم، نشوفوا القرمشة كيف قرمشة. هي حلاوتها الحلوة الجوهرة على القرمشة وعلى الكريم اللي معاها وكيف يدخلوا مع بعض. حطينا المقلية، نحطوا اللي حطيناه في الفرن، نضيف الكريم. والله حلوة هذه الكريمة اللي حضرناها وخليتها تبرد. نضيف الكريمة هنا. واحدة نزين نحط فيها البلوبري، واللي في الفرن نحطه ستروبري او فراولة. الرز واللوز المجروش، شكله حلوة بطعم القرفة. نزيدو قرفة او دارسين. نديرو الطبقة الثانية، نحط الكريمة. نضيف الكريمة، نحط البلوبري، اللوز المجروش، نحط الطبقة الثانية. هذه اللي عم درناها في الفرن. نضيفوا الكريمة، نضيفوا الستروبري، هذه تطلع فيها 3 طبقات، هذه طبقتين بس مش مشكلة. نحط كريمة التزيين، نحط الرز شوية فستق. هذه نزيد لها الطبقة الثالثة. نحط الكريمة، اي تزيين تحبوه. نحط لها قرفة
رش قرفة. نحط شوية فستق أو الفول سوداني، أي حاجة تحبوها. رش عليها السكر، شوية سكر. وحضرنا حلوة الجوهرة التقليدية المغربية بس بطريقة كيتونية. حلوة الجوهرة جاهزة، سواء المقلية أو اللي حطيناها في الفرن مسحناها بالزبدة. بس لاحظت حاجة، المقلية ما زالت مسطحة، لكن اللي حطيناها في الفرن انكمشت. قدمناها مع القهوة العربية. توا نشوفوا طعم حلوة الجوهرة، نشوفوا المقلية واللي حطيناها في الفرن. هي شكل حلو. والقرفة روعة. مع طاسة قهوة روعة. بسم الله. ما شاء الله روعة، فعلا روعة. نفس الطعم اللي قبل الكيتو، نفس الطعم بعد الكيتو. ما حرمتش نفسي من الناكل حلوة الجوهرة المغربية بس بطريقة كيتونية. وطعم مية الزهر والكريم روعة. تو نجربوا اللي حطيناها في الفرن. حتى تقرمش، مش بعد يعني. طبعا ندوقوها. حلوة صراحة، حلوة فظيعة، حلوة جميلة. ان شاء الله عجبكم الفيديو، ديروا لايك واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس وشاركوا الفيديو. وصحة وهنا مع حلوة الجوهرة الكيتونية. مع السلامة.